بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه وأتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرع، دين الإسلام. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور. فاللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من سار على هديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، أحيي هذه الوجوه الطيبة التي توضأت وضوءين: وضوءا حسيا بالتوبة والاستغفار، ووضوءا معنويا بالتوبة والاستغفار، ووضوءا حسيا بالماء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا هذه الصلاة، وأن يتقبل منا هذا اللقاء في بيت من بيوته. أحييكم فأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بادئ ببدء أيها الأحبة، وقبل أن نغوص في أعماق هذا الموضوع الذي جئنا من أجله، وهو موضوع عظيم: الثبات على الطاعة، أود أن أشكر إدارة هذا المسجد وإمام هذا المسجد واللجنة المكلفة بهذا البرنامج المبارك. إن المساجد أيها الأحبة إنما أقيمت لتعمر بعباد الله الذاكرين القائمين، الذين يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم. بشراهم بما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم، كما جاء في الصحيح: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم. في رواية: ما يقعد قوم يذكرون الله في بيت من بيوت الله إلا نزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة. مكانة لا يكرم الله تبارك وتعالى بها إلا زواره وعمار بيوته. فبشراكم بهذا اللقاء، وبشراكم بهذا المجمع المبارك أيها الأحبة في الله. الطاعة أعظم نعمة من نعم الله تبارك وتعالى، التي لا يمكن أن يتصور المؤمن شرفها وكرامتها، هي هذه الطاعة. ويكفي أن نقرأ آية واحدة من كتاب الله تبارك وتعالى لترى مقام هذه النعمة. يقول الله تبارك وتعالى في سورة الأحزاب: ومن يطع الله ورسوله
فقد فاز فوزا عظيما. هذا الفوز العظيم إنما فوز في الدنيا وفوز في الآخرة. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحديث عن الطاعة والثبات أيها الأحبة قد يكون من اللوازم التي ينبغي أن نذكر بها أنفسنا، خاصة بعد شهر رمضان المبارك، بعد موسم الطاعة وموسم القرآن، حيث اعتدنا على أنواع الطاعات من صيام وقيام وتلاوة القرآن والصدقات وعمارة المساجد. هذه الطاعات الكثيرة التي عهدناها في شهر رمضان قليل من الناس من يثبت عليها بعد رمضان. وإذا كانت الطاعة نعمة عظيمة، أتدرون ما هو أعظم من هذه النعمة؟ إذا كانت طاعة المولى تبارك وتعالى ورسوله نعمة عظيمة من أعظم النعم، فإن هناك نعمة أعظم من هذه النعمة، وهي نعمة الثبات على الطاعة، فتزل قدم بعد ثبوتها. يقول المولى تبارك وتعالى في سورة النحل: قد تزل القدم بعدما كانت ثابتة على طاعة الله في شهر رمضان، مستقيمة على منهج الله في شهر رمضان، قد تزل هذه القدم والعياذ بالله. ولذلك كان دعاء حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم: يا مقلب القلوب، لأن المدد من الله، وإذا كان هناك استعانة فلا يمكن إلا أن تكون منه سبحانه. ولذلك نردد في كل ركعة من ركعات صلاتنا: إياك نعبد وإياك نستعين. فلا ثبوت ولا ثبات على هذه الطاعة والعبادة إلا بالاستعانة بالمولى تبارك وتعالى. ومن هنا كان التوجيه النبوي لعبد الله بن عباس: يا غلام احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. نعم أيها الأحبة، فكان دعاء المصطفى صلى الله عليه وسلم: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ثبات القلب على الطاعة. ولذلك نحن لسنا عباد لرمضان. رمضان موسم من مواسم الطاعة نتقرب فيه إلى المولى تبارك وتعالى، موسم من مواسم الطاعة. ولذلك أثر من ما أثر عن العلماء أنهم كانوا يقولون قدوة بأبي بكر الصديق، الذي قال يوما عند وفاة النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. قال: من كان يعبد رمضان فإن رمضان قد انقضى وانتهى، ومن كان يعبد رب رمضان فإن رب رمضان حي دائم لا يزول سبحانه وتعالى. ومن هنا كان التوجيه القرآني والتوجيه الرباني للنبي صلى الله عليه وسلم أن رحلة الطاعة والعبادة لا تنتهي إلا مع آخر نفس في هذه الدنيا. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. توجيه رباني للنبي صلى الله عليه وسلم ولكل من آمن بهذا النبي: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. اليقين هنا
ليس كما زعم بعض الناس وبعض الفئات أنها درجة يصل إليها الأولياء، فإذا وصلوا إليها سقطت عنهم جميع التكاليف، فلا صلاة ولا صيام ولا شيء من العبادة. ولو أن أحدا يصل هذا المقام لوصله النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن اليقين هنا هو الموت، اليقين هو الموت. كأن سبحان الله، كأن الإنسان في هذه الحياة يعيش في خيال، كأن هذه الحياة وما فيها من مأكل ومطعم ومشرب وملبس ومتع وألم وأمل، كل ما فيها على امتداد سنواتها التي يعيشها المرء كأنها خيال وكأنها منام. فإذا مات الإنسان استيقظ، لأنه رأى اليقين وأيقن ورأى ما كان قد يدور في خلده من شك أن الحقيقة الآن ماثلة أمامه. فإذا جاء ملك الموت رأى الإنسان مقعده إما في الجنة وإما في النار. إذا رحلة الطاعة ورحلة العبادة لا تنتهي إلا مع خروج آخر نفس من أنفاسنا في هذه الحياة الدنيا. أيها الأحبة في الله، الطاعة منهج، ونحن نتحدث عن الطاعة. الطاعة ليست نفحة من النفحات التي تزول برهة من الزمن ثم تمضي ولا تعود. لا، الطاعة ليست موسما محددا بساعات وأيام، وإنما الطاعة منهج. والإنسان الذي عرف ربه وعرف دينه وأدرك سر وجوده يعلم أنه ما خلق على هذا الكوكب إلا من أجل غاية واحدة، أن يعبد ربه سبحانه وتعالى. وهو على هذا المنهج لا يبالي بأي شيء صادفه من خير أو شر، لأن المولى تبارك وتعالى قال: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وأنت على منهج الطاعة لا تبالي. كان أحد التابعين ويسمى أبو مسلم، كان يعيش في اليمن، الخولاني، نعم، أبو مسلم الخولاني، هذا الرجل العظيم من أهل اليمن. لما هاجر إلى المدينة من اليمن إلى المدينة، حين وصل إلى المدينة وجد أن النبي صلى الله عليه وسلم قد انتقل إلى الرفيق الأعلى. الرجل هاجر من أجل أن يرى النبي عليه الصلاة والسلام، فلما وصل إلى المدينة علم أن كرامة الصحبة النبي، لأن لو رآه لصار صحابي. كل من رأى النبي وآمن به في حياته كان صحابيا جليلا. ففاتته هذه الكرامة أن يكون صحابي. فسبحان الله، جلس في مسجد رسول الله وقال كلاما ينبغي أن يصل إلى قلب كل مسلم، وقبل ذلك ينبغي أن يعيشه كل مسلم. ماذا قال هذا الرجل حتى تعرف أن الطاعة منهج؟ الطاعة منهج، وهذه الطاعة ليست مقترنة بفلان أو فلان من الناس. إذا علمت منهجك،
قال: أيحسب أصحاب محمد رضوان الله تعالى عليهم جميعا أنهم سيستأثرون به دوننا يوم القيامة؟ صح، فاتتنا كرامة أن نكون أصحاب لهذا النبي، وهذا قدر الله سبحانه وتعالى لا حيلة لنا فيه. ولكن انظر إلى المنهج: أيظن أصحاب محمد أنهم سيستأثرون به دوننا يوم القيامة؟ والله لأزاحمنهم بركبتي هاتين عن مجلسه يوم القيامة حتى يعلموا أنهم قد خلفوا وراءهم رجالا. الله أكبر. شفت المنهج؟ رسمه النبي صلى الله عليه وسلم لكل من أراد أن يسلك. سنكون على هذا المنهج يقول، وسنبذل الغالي والنفيس على هذا الدرب حتى يعلم كل الناس أن لنا حظ في هذا النبي وفي مجلسه وفي جواره يوم القيامة. والله لأزاحمنهم عن مجلسه يوم القيامة بركبتي هاتين حتى يعلموا أنهم قد خلفوا وراءهم رجالا. هذا الفهم نجده عند رجالات الإسلام الذين فقهوا وعلموا المنهج، وكيف تكون هذه الطاعة طاعة لله ولرسوله، ليست طاعة هوى ولا طاعة مصلحة ولا طاعة بشر، وإنما هي طاعة لله ولرسوله. سيدنا خالد بن الوليد، هذا الرجل العظيم الذي فتح الله على يديه بلدانا ومدنا ونصر الله به الدين، تأتيه رسالة وهو في أوج انتصاراته وفتوحاته، تأتيه رسالة من عمر بن الخطاب رضي الله عنه أمير المؤمنين. وخالد سماه النبي صلى الله عليه وسلم، سماه سيف الله المسلول. وقبل إسلامه كان يتطلع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى إسلام خالد، وكان يرغب أن يكون خالد في معسكر الحق، فأرسل إليه رسالة عن طريق أخيه، قال: إني أرى لخالد، هذا النبي صلى الله عليه وسلم، إني أرى لخالد عقلا. شوف النبي عليه الصلاة والسلام، عقلا، لم يقل إيمانا ولا عقيدة، لأن هذه القضايا مفصول منتهية وواضحة عند أصحابه رضوان الله تعالى عليهم جميعا. ولكن العقل المدبر، العقل الذي ينصر الله به الحق، إني أرى لخالد عقلا لا يدله إلا على خير، لو جاءنا لقدمناه على من سواه. شهادة من النبي صلى الله عليه وسلم: لو جاءنا خالد مسلما بهذه القدرات وهذه الإمكانات وهذه المؤهلات لقدمناه على سواه. وذاك ما كان، ذاك ما كان. يأخذ النبي صلى الله عليه وسلم إمارة الجيش في بعض الغزوات والسرايا، ويكلف خالد رضي الله تعالى عنه بعد رحلة طويلة من الانتصارات، لم يهزم في معركة، تأتيه رسالة من أمير المؤمنين عمر أن تولى إلى الخلف، تراجع،
وأعطي القيادة لمن؟ لأبي عبيدة بن الجراح. ويقول خالد سمعا وطاعة، سمعا وطاعة لأمير المؤمنين، لم يجادل، لم يناقش، لم يقل بعد كل ما قدمته للإسلام وبعدما سماني النبي صلى الله عليه وسلم سيف الله تنزع مني القيادة يا عمر؟ لم يقل هذا. جاءه بعض الناس قالوا كيف ترضى يا خالد، كيف ترضى بهذا الأمر؟ قال لهم أنا جندي لله، أنا جندي لله، أنا لا أقاتل في سبيل عمر ولا فلان، وإنما طاعة لله ولرسوله. قائدا أو جندي الأمر عندي سيان، سيان. هذا منهج، الطاعة منهج. ما بيغضب الإنسان ويقول خلاص أنا إخواني ما عرفوا قيمتي، وينكفئ الإنسان وينزوي على نفسه ويترك العمل لله تبارك وتعالى. كم رأينا بين الناس إذا غضب من فلان أو فلان ترك المسجد أو أوقف صدقته أو فعل كذا وكذا. أنت تعبد من وتطيع من؟ هذا منهج أيها الأحبة. سيدنا خالد منهج أيها الأحبة. ولذلك أيها الأحبة المسلم إذا فقه هذه المعاني سار على هذا الطريق مطمئن القلب، مهما حدث له تجده مطمئن. ابن تيمية تقي الدين ابن تيمية رحمه الله قال ما يفعل بي أعدائي. شفت حالة المؤمن؟ ما يفعل بي أعدائي، أي قوة يملكها أعدائي حتى يؤثروا فيه. ما يملك أعدائي، أنا جنتي وبستاني في صدري، أنا جنتي وبستان إيماني وطاعتي في صدري ليس في جيبي. كم أملك أو كم معي من الناس؟ جنتك في صدرك، أنا جنتي وبستاني في صدري. قتلي شهادة، ونفي سياحة، وسجني خلوة. ما يفعل بي أعداؤك؟ عندهم ثلاث أشياء: إما أن يقتلوك فقال قتلي شهادة، إما أن تنفى قال فنفي سياحة، وإما أن يسجن قال فسجني خلوة أخلو بها مع ربي. ولذلك عندما وضعوه في السجن كان يكتب ويؤلف، فنزعوا منه الورق والقلم، حتى الكتابة حرموه من أن يكتب، فنزعوا منه الورق ونزعوا منه القلم، فختم القرآن قبل أن يموت 81 مرة. نعم، كم من إنسان مظلوم أدخل السجن فخرج بعد سنوات من السجن حافظا للقرآن، مقيما للصلاة، عابدا راهبا بالليل. كان السجن خلوة لهذا الإنسان أيها الأحبة. نتحدث عن الطاعة، وأود أن أتحدث عن أخطر شيء في موضوع الطاعة. أخطر شيء لأهل الإيمان أن نذكر به أنفسنا أيها الأحبة. أخطر شيء على المؤمن في موضوع الطاعة العجب، أن يعجب الإنسان بفعله وطاعته. الشيطان قد لا يدخل على المؤمن من باب المعصية، يصعب عليه، يصعب على الشيطان
أن يأتي للمسلم الذي يقيم الصلاة صاحب صلاة الفجر ويقول له افعل تلك الكبيرة، يصعب عليه، أو يقول له اقترف ذلك الذنب الشنيع، وإنما يدخل من باب العجب، يقول لك ما شاء الله ما شاء الله، مواظب على صلاة الفجر جماعة، تقرأ القرآن كل يوم، تفعل وتفعل، ليس على وجه الأرض أحد في مقامك. انظر إلى هؤلاء العصاة، انظر إلى هؤلاء وينفخ فيك الشيطان من باب الطاعة. ولذلك رحم الله من قال رب معصية أورثت ذلا وانكسارا. مرات الإنسان يعصي فتكون نتيجة هذا العصيان سبحان الله أن ينكسر القلب ويعود الإنسان إلى ربه. سبحان الله، ينكسر القلب. ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما، كان في مجلس مع طلابه، يدخل رجل فيقول يا ابن عم رسول الله هل لقاتل النفس من توبة؟ فيقول لا، قاتل النفس مخلد في النار. ويخرج الرجل، وفي نفس المجلس يدخل رجل آخر فيقول يا ابن عم رسول الله هل لقاتل النفس من توبة؟ قال نعم، وما يمنعه من أن يتوب؟ إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. قال له طلابه سبحان الله، ما فهمنا عنك. رجل يسأل فتقول ليس له توبة، ورجل يسأل نفس السؤال وتقول له ما يمنعه من التوبة. انظر إلى الفقيه. الدين أيها الأحبة يحتاج إلى عظماء، يحتاج إلى عظماء، فاسأل به خبيرا ولا ينبئك مثل خبير. كل مهنة بدها خبرة، كل مهنة بدها خبرة وخبير، فكيف بدين الله؟ فقال لهم يا إخواني، الرجل الأول الذي دخل وسأل هل للقاتل من توبة، نظرت إلى عينيه أو نظرت في عينيه فرأيت شرارة الغضب. رجل غضبان جاء يأخذ الفتوى ويذهب ينفذ، إذا فيه توبة وفيه أمل له لا، نخلص عليه وبكرة نروح الحج، نصدق نعمل، المهم فيه توبة. رأيت شرارة الغضب في عينيه فأغلقت عليه الباب، باب الشيطان، ما فيه توبة. أما الرجل الثاني فنظرت في عينيه فرأيت انكسارا وندما. هذا الإنسان عملها قبل سنوات وأراد أن يتوب، جاء نادما، هذه المعصية كسرت قلبه، جاء نادما ففتحت له باب التوبة حتى يتوب. كلنا نعرف قصة الذي قتل 99 نفس وأكمل 100. فمعصية، رب معصية أورثت ذلا وانكسارا أحب إلى الله وخير من طاعة أورثت عزا واستكبارا. شوف، في طاعة وفيه معصية، في طاعة وفيه معصية. معصية جلبت صاحبها إلى أن ينكسر ويعود،
وطاعة غرست في صاحبها العجب عزا واستكبارا، فهذه المعصية كانت أفضل من هذه الطاعة. وهكذا قال علماؤنا: رب معصية أورثت ذلا وانكسارا خير من طاعة أورثت عزا واستكبارا. فإذن قضية أيها الأحبة، قضية العجب بالطاعة أمر خطير جدا جدا، ولذلك لابد للإنسان أن يراقب نفسه وهو مطيع وهو على الطاعة. يقول سيدنا أبو بكر: والله لو كانت إحدى قدمي في الجنة ما أمنت مكر الله. فاسأل الثبات الثبات. ابن أبي مليكة وهو من التابعين أدرك، قال: أدركت 30 من أصحاب رسول الله. كم أدرك؟ قال: نحو 30 من أصحاب رسول الله. سمى كبار الصحابة: عمر وابن عباس وابن عمر وعائشة. قال: أدركت نحو 30 من أصحاب رسول الله وليس منهم واحد إلا وهو يخشى النفاق على نفسه. 30 صحابي من رآهم، ما في صحابي منهم إلا وكان خايف من النفاق على قلبه. ولذلك رأينا سيدنا عمر بن الخطاب عندما سمع أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطى قائمة المنافقين لمن؟ لحذيفة بن اليمان رضي الله عنه، كان يذهب إليه ويبكي: يا حذيفة أتجد اسمي معهم؟ سيدنا عمر الذي بشره الله بالجنة على لسان نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، أحد المبشرين بالجنة، الذي إذا سار في طريق ماذا يفعل الشيطان؟ يتخذ سبيلا آخر وطريقا يخاف منه الشيطان، يخاف على نفسه من النفاق. فأين نحن؟ ولذلك إذا فعلت طاعة اتبعها بدمعة، أتبع طاعة بدمعة، عسى الله سبحانه وتعالى أن ينظر إليك فيرحمك. سيدنا عمر لما كان في لحظات الاحتضار، لما طعن، كان رأسه على على فخذ ابنه عبد الله ابن عمر. ماذا قال له عمر؟ يا ولدي ضع رأسي على التراب لعل الله ينظر إلي فيرحمني. رضي الله عنه. هذا مدارس نتعلم منهم كيف تكون الطاعة وكيف تكون العبادة. أيها الأحبة، الطاعة لها أثر، الطاعة لها أثر في القلب، نور في القلب، نور في الوجه، نور في القول، نور في القصد، ونور في القبر، ونور يوم القيامة. هذا أثر المعصية عندها ظلمة في القلب، وظلمة في الوجه، وظلمة في القول، وظلمة في القبر والعياذ بالله، وظلمة يوم القيامة. الطاعة لها نور. ولذلك كان يأتي الأعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم ولم يكن رآه قط، يسمع من الناس ما يسمع، أن محمد كاهن وساحر، فيأتي الأعرابي لينظر، فإذا دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسأل أين محمد عليه الصلاة والسلام، فإذا نظر في وجهه، لسه ما اسمع كلام ولا قول
من رسول الله، نظر فقط في وجهه. فإذا نظر في وجهه ماذا كان يقول الأعرابي؟ والله ما هذا بوجه كذاب. الطاعة عباد الله سبحانه وتعالى لهم أثر هذا السمت، ينظر بس في وجه النبي عليه الصلاة والسلام فيقول بنفسه والله ما هذا بوجه إيه؟ بوجه كذاب. كان السلف الصالح يقولون والله إني لأرى أثر معصيتي. احنا نتكلم على إيه؟ الطاعة، وقابلها إيه؟ المعصية. أنت بتشوف الأثر تاع الطاعة بتاعك في أشياء كثيرة، أبواب مؤصدة مغلقة تفتح أمامك رحمة من الله سبحانه وتعالى. والمعصية لعكس الطاعة عندها أثر. كان السلف الصالح يقولون والله إني لأرى أثر معصيتي إيه؟ في خلق دابتي. يعني الدابة، يعني في مرة خطر في بالنا لما جيت تشغل السيارة ما اشتغلتش السيارة، قلت والله هذا بسبب ذنب؟ قليل منا يرى الأثر تاع المعصية في خلق دابته. بعضهم كان يقول والله إني لأرى أثر معصيتي في ماذا؟ في خلق زوجتي. في بعض الأحيان الإنسان لابد وأن يتساءل وأن يسأل نفسه ليه الولد ما بيطيعني، ولا بنتي بتطيعني، ولا زوجتي تسمع كلامي، ولا فلان ولا فلان. انظر إلى نفسك وراقب نفسك. ولذلك تأتي بعض الامتحانات لتذكر الناس إذا كانت هناك عقول وألباب الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم وأولئك هم أولو الألباب. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. فإذا رأيت هذه الآثار سواء كانت لطاعة أو لمعصية ينبغي أن تعقل وأن تراقب نفسك. الشافعي رحمه الله هذا كان لو عاش في عصرنا لسمي بالرجل المعجزة. هذا الرجل سبحان الله كان إذا لعظمة ذكائه وحفظه كان يضع يده على الصفحة حتى لا يختلط عليه الحفظ، موسوعة. مرة اشتكى من سوء حفظه، شكوت إلى وكيع سوء حفظي. الرجل معروف بالحفظ ولكن حدثت له أن تعثر. شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وقال لي العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. أثر، هذا أثر. فإذا حدث لك شيء في حياتك، في بيتك، في عملك، في رزقك، في صحتك، فلا بد وأن تحاسب هذه النفس وأن تنظر في دفاتير أعمالك. الشافعي لما أصيب بسوء الحفظ يوم أو يومين أو ثلاثة ذهب إلى شيخه كان اسمه وكيع. ماذا قال له هذا الطبيب الروحي؟ قال له هذا سببه المعصية. الله أعلم أي معصية، لو قورنت بمعاصي اليوم لكانت ربما حسنة. شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وقال لي العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. المعصية لها أثر كما للطاعة أثر. أقول لكم قصة من واقع الحياة أيها الأحبة. كان لنا ونحن صغارا شباب في هذا السن أحد المربين، رجل فاضل، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجازيه خيرا عما قدم لنا ونحن شباب صغار.
يقول لنا قال لنا يوما: يا أولادي اسمعوا إلى هذه القصة وانتبهوا لها واحفظوها عني. قال: كنت يوما في مجلس، رجل عالم، قال: كنت في مجلس فكنا نناقش بعض القضايا الدعوية، فقال فلان وقال فلان، ثم قالوا: لقد قال فلان بغير كذا وكذا. فقلت، هذا الرجل يقول، هذا المربي قال: فقلت لهم: حتى فلان أصبح يقول، حتى فلان، احنا بيقولوا أصبح يفهم. قال: قلتها ولم أنتبه لما قلت. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن العبد لا يتكلم بالكلمة تكون من سخط الله. كلمة بس، سبحان الله، تكون من سخط الله فتهوي به في نار جهنم كم؟ 70 خريفا. لما عائشة أمنا عائشة قالت كلمة، قال: والله يا عائشة لو مزجت بماء البحر لمزجته. كلمة واحدة قلتيها لو وضعت في البحر لفسد كل شيء، لو مزجت بماء البحر لمزجته. هذا كلام النبي صلى الله عليه وسلم. من لطف الله أن الله سبحانه وتعالى إذا رأى صدق نيتنا يبصرنا بعيوبنا. قال: فقلتها ولم أنتبه. قال: وكانت أحب طاعة إلي صلاة الفجر جماعة. قال: ما فاتتني صلاة الفجر جماعة منذ أن عقلت وعرفت دربي. وكانت هذه الطاعة من أحب وأحلى وألذ طاعة إلى قلبه، أن يستيقظ كل يوم ليصلي ركعات في السحر في الثلث الأخير، ثم يذهب إلى المسجد ليصلي صلاة الفجر جماعة. والنبي صلى الله عليه وسلم ماذا يقول عن صلاة الفجر، عن هذه الطاعة؟ لو يعلم الناس ما في صلاة الفجر والعشاء، هما براءة من النفاق، سبحان الله، براءة من النفاق. وش يقول النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا أتوهما ولو حبوا. الناس لو تعرف ما في هذه الطاعة من مكرمة ومن أجر وثواب ورحمة وكرامة. ركعتي الفجر خير من الدنيا وما فيها، خير من الدنيا وما فيها. تخيل واحد صلى ركعتي الفجر، أغنى إنسان في الدنيا هو هذا اللي صلى ركعتي الفجر في جماعة في وقتها، أغنى، خير من الدنيا وما فيها. قال: فسبحان الله فلم أستيقظ لصلاة الفجر. هو حكى الحكي بالليل، تكلم بكلمة بمعصية، المعصية حرمته من طاعة، سبحان الله، لأنها ظلمة، والظلمة هذه أطفأت نور الطاعة في قلبه. وكأن الله سبحانه وتعالى أراد أن يعلمه درسا عظيما في كيف يكون الإنسان على منهج الله في هذه الطاعة. قال: فلم أستيقظ إلى صلاة الفجر ولم يسبق لي أن حدث لي هذا، حتى وأنا مريض أستيقظ. قال: فما صليت الفجر إلا وقد طلعت الشمس. وبالنسبة للمؤمن هذه كارثة. ممكن عند بعض الناس شيء عادي أنه يسهر الساعة 3 الصبح، الساعة 4 الصبح وبيفوتوا الفجر، مش مشكل، عادي جدا جدا. بس لو فاتوا صفقة أو لو مصيبة، بس أنه بتفوتوا الفجر عادي جدا. وممكن حتى الألارم هذه حتى على الساعة 8، مش مشكلة. بس عند أهل الإيمان لا، عند من ذاق حلاوة الإيمان وحلاوة الطاعة، الطاعة لها حلاوة.
قال فاستغفرت ربي، وإذا باليوم الثاني التالي يحدث نفس الأمر، ما استيقظت، وصليت صلاة الفجر بعد أن طلعت الشمس. قال فأصبت بحزن وكآبة. قال فإذا باليوم الثالث يحدث لي نفس الأمر. قال فعلمت أن الأمر جلل. لا لا لا، هذا شيء عظيم. أحب طاعة أحرم منها بدون سبب، مش مريض أو كذا. قال فجلست مع نفسي، بدي أفتح الدفاتر، أنا وين الخطأ، وين المشكلة. وهذه قضية ينبغي أيها الأحبة أن تكون عند كل واحد منا، هذه الفطنة. أي شيء حولك يحدث ليس عبثا، خيرا أم شرا، ليس عبثا. والنبي صلى الله عليه وسلم ماذا يقول عن المؤمن؟ المؤمن كيس فطن، المؤمن كيس. قال فجلست مع نفسي، خلوت بنفسي وبدأت أحاسب هذه النفس، ماذا فعلت؟ قال فتذكرت الله سبحانه وتعالى من رحمته، قال تذكرت أني قلت كذا وكذا. قال فاستغفرت ربي، ثم ذهبت إلى فلان وقلت له يا فلان أصارحك القول، اليوم نحن في الدنيا وقد نتقابل غدا في الآخرة، فيكون الوقت يومها قد مضى. أنا بدي اليوم أصلح وأصحح هذا الخطأ، أقوم نفسي، لقد قلت فيك كذا وكذا، وعاقبني الله سبحانه وتعالى بكذا وكذا في الدنيا، فأنا أستسمحك. سبحان الله، هذه الأمثال وهذه النماذج نراها ونحن نقرأ سيرة الصالحين. أبو ذر الغفاري رضي الله عنه لما قال لبلال يا ابن السوداء، وغضب بلال رضي الله عنه وذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله إن أخي أبا ذر عيرني بأمي. كلمة، يا ابن السوداء، كلمة واحدة، عيرني بأمي. فناداه النبي صلى الله عليه وسلم وقال يا أبا ذر إنك امرؤ فيك جاهلية، فيه رواسب الجاهلية لسه في القلب. ماذا يفعل أبو ذر؟ يذهب إلى بلال ويضع خده على التراب ويقول له يا أخي ضع قدمك على خدي، أريد أن أتوب، أريد أن أنجو بنفسي، أريد أن أتبع هذه السيئة حسنة أمحها، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وأتبع السيئة حسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. فإذا ببلال يقبل ويعانق أبا ذر ويقول له سامحتك يا أخي، ما في داعي أحط قدمي، ما في داعي للانتقام، ما في داعي للمعاملة بالمثل السيئة مقابل، لا، وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ سبحان الله. قال فذهبت إليه فاستسمحته وقلت له بالله عليك سامحني من قلبك، فسامحني وبقي في قلبي شك، فموعدي مع صلاة الفجر. قال فلما استيقظت لصلاة الفجر حمدت الله،
قال ومن يومها ما فاتتني صلاة الفجر. إذن الطاعة لها أثر والمعصية لها أثر. آخر نقطة في هذا الموضوع إن شاء الله هو قضية أن الطاعة عندما يكون الإنسان على منهجها وعلى أثرها يحتاج إلى أن يفهم قضية أخرى. أيها الأحبة، النبي عليه الصلاة والسلام يبين هذه المسألة في حديثه: لن يدخل أحدكم الجنة بعمله. النبي عليه الصلاة والسلام أخبر: لا أحد يدخل الجنة بعمله. قالوا: حتى أنت يا رسول الله؟ حتى أنت لا تدخل الجنة بعملك؟ قال: إلا أن يتغمدني الله برحمته. إذن الطاعة حق لله سبحانه وتعالى نؤديه لأن الله أمر، ولكن ليس بمعنى أنه إذا كنت على الطاعة وجب أن تكون للجنة. إنما الجنة مكرمة من الله لعباده الطائعين. كيف ذلك؟ جاء في الأثر أن عابدا من بني إسرائيل، وبني إسرائيل عرفوا في زمانهم أن كان لهم رهبان ينقطعون عن الدنيا ويتفرغون لعبادة الله تبارك وتعالى. فهذا العابد عبد الله 60 عاما، 60 سنة وهو يعبد الله سبحانه. كيف؟ يصوم النهار ويقوم الليل، 60 عام. يروي عنه النبي صلى الله عليه وسلم أنه لما مات، ويتكلم النبي عليه الصلاة والسلام عن الغيب الذي سيحدث يوم القيامة، قال الله له: يا عبدي ادخل الجنة برحمتي. ماذا قال هذا العبد؟ لا يا رب، وإنما أدخلها بعملي. أنا عبدت 60 عام، حرمت نفسي من كل متع الدنيا، صيام وقيام وطاعة في كهف، 60 عام عبادة. احنا في بعض الأحيان 5 صلوات صعب علينا، الحفاظ على 5 صلوات صعب. أن يقبل الإنسان رأس أبيه عندما يستيقظ صعب. هذا 60 عام وهو عابد. قال: لا يا رب، إنما أدخلها بعملي، كنت مخلصا في عبادتي، لم أشرك بك شيئا. قال: يا ملائكتي زنوا نعمة من أنعم عليه. جيبوا الميزان، حطوا عبادة 60 سنة في كفة ونعمة البصر، بس نعمة البصر. مش أنت 60 سنة أو 70 سنة أو 80 سنة وأنت بتشوف تنظر بالبصر، كم دفعت عشان تشوف كل يوم لله سبحانه وتعالى؟ كم دفعت مقابل نعمة السمع، مقابل نعمة الصحة، مقابل نعمة النفس هذا الذي يخرج. هارون الرشيد لما قابل من قابل وقال له: عظني، قال: يا أمير المؤمنين، لو أنك كنت في صحراء وأصابك الظمأ وأوشكت على الهلاك، وجاء من قال لك: أعطيك ماء، كوب من الماء، أنقذ حياتك،
مقابل نصف ملكك. أكنت تعطيه نصف ملكك؟ وهارون الرشيد أعظم ملوك الأرض كان ينظر إلى السحابة فيقول لها أمطري أن شئت فسوف يأتيني خراجك لسعة المملكة. هارون الرشيد رحمه الله. أكنت تعطيه نصف ملكك مقابل شربة ماء تنجو؟ قال طبعا نعم. قال يا أمير المؤمنين لو أنك شربت ثم أردت أن تخرج هذا الماء أصبت بالألم. شفت الناس هذول اللي عندهم الكلى الحصوة، الألم بيقولوا أشد الألم، فاشتد بك الألم، وجاء واحد بيقول لك يخرج هذا الماء فقط إذا أعطيت نصف ملكك الثاني. أتعطيه نصف ملكك الباقي؟ قال بلى. قال تبا لملك لا يساوي شربة ماء ولا بولة. تبا لملك فاني، هذا ملك فاني سبحان الله. ولذلك الإنسان قال الله سبحانه وتعالى زينوا له نعمة البصر، فلما وضعت نعمة البصر طارت عبادة 60 سنة، طارت ولا شيء. قال يا ملائكتي خذوا عبدي إلى النار. أو بان بلي هذه 60 سنة ولا شيء بس مع نعمة البصر. قال لا يا رب بل أدخلها برحمتك، أدخل الجنة برحمة. والنبي صلى الله عليه وسلم أدخلها إلا أن يتغمدني الله برحمته. إذن هذه الصلاة وهذه الطاعة لا تساوي شيئا إلا أن يتغمدنا الله برحمته. ولذلك أيها الأحبة سيدنا إبراهيم وابنه إسماعيل عليهما السلام عندما أنهيا بناء الكعبة، أتم بناء الكعبة، أشرف عمل على وجه الأرض لقام به سيدنا إبراهيم وولده إسماعيل. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ماذا قال؟ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لما أكمل بناء أعظم بيت وأشرف بيت وأول بيت وضع لعبادة الله تبارك وتعالى على هذه الأرض، رفع أيديهما إلى الله سبحانه وتعالى ربنا تقبل منا. إذن قضية قبول، هل الله سبحانه وتعالى تقبل أم لا؟ والله سبحانه وتعالى في آية أخرى يقول إنما يتقبل الله من المتقين. إذن الطاعة هذه ينبغي أن نتبعها بدمعة وبدعاء عسى أن يتقبل الله منا. ولذلك أيها الأحبة كان الصحابة والأولياء والصالحون إذا أتموا صلاتهم نزلت دموعهم لأنهم لا يدرون أقبلت هذه الصلاة أم لم تقبل. لذلك اسأل الله سبحانه وتعالى اسأله القبول. أعظم نعمة بعد التوفيق إلى الطاعة والثبات عليها أن يتقبل الله منك. جاء في الأثر أن سليمان عليه السلام كان على بساطه الذي يحمله الريح مع مملكته من جند وحاشية، فمر على حراث، على فلاح يحرث الأرض. الفلاح بيحرث وراء الثور بتاعه بيحرث في الأرض. نظر فإذا بسليمان ملك عظيم لم يؤت أحد مثل ما أوتي سليمان عليه السلام. جند
من الإنس والجن والطير، كل تحت إمرة سليمان عليه السلام. نظر هذا الفلاح البسيط، نظر إلى الأعلى فرأى هذا الملك العظيم، فقال وهو مندهش متعجب: ما أعظم ملككم يا آل داود. تخيل بعض شبابنا مساكن لما بيشوفوا واحد مليونير ولا ملياردير ولا كذا يقولوا سبحان الله he is lucky، محظوظ. وبعض الناس اللي ما عندهمش اليوم شربة ماء من أهل العقيدة والأهل الإيمان، ناس بتاكل التراب، ناس ما فيش مية، ما فيش دواء، ما فيش لباس، وهم يقولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله. بينما أقرأ في الأخبار أن امرأة من إحدى دول الخليج اليوم في باريس مسكينة سرقوا منها ساعة، سرقوا لها ساعة. كم قيمة هذه الساعة؟ 1,000,000 يورو. ومسكينة حزينة هي اليوم، واشتكت في باريس وهي تتفسح في باريس. إذا الساعة قيمتها 1,000,000 يورو، فإذا العربية كم، السيارة كم، والشنطة كم؟ إذا الساعة 1,000,000 يورو. ولا حول ولا قوة إلا بالله. لتسألن يومئذ عن النعيم. النبي صلى الله عليه وسلم مع الصحابة أبو بكر وعمر شبعوا ليلة واحدة، أنصاري طلعوا في ليلة مظلمة باردة، أخرجهم الجوع، فاستضافهم أنصاري، رجل من الأنصار ذبح شاة وأطعم النبي وأطعم أبا بكر وعمر. لما أكملوا الأكل انتهوا من العشاء، قال لهم النبي عليه الصلاة والسلام: لا تسألن يومئذ عن النعيم. هذا النعيم، هذا الأكل، هذه الشبعة تسألون عنها. فكيف؟ فسبحان الله، هذا الحراث قال: ما أعظم ملككم يا آل داود. فحمل الريح، حمل هذه الكلمات إلى أذن سليمان عليه السلام، فنزل سليمان عليه السلام قال: يا أخي لقد سمعت ما قلت. سمعت هذا التعجب وهذه الدهشة التي انتابتك لما رأيت هذا الملك الذي آتانا الله سبحانه وتعالى، والذي سخره سليمان لإعلاء كلمة الله. الملك هذا سليمان سخره لإعلاء كلمة الله ولخدمة المؤمنين. قال: فاعلم يا أخي أن تسبيحة واحدة، لما بتقول سبحان الله تطلع من قلبك صادقا، تقول سبحان الله أو تقول الحمد لله، تسبيحة واحدة يقبلها الله منك. احنا قلنا ايه اهم شيء؟ ايه هو؟ القبول، مش العمل في حد ذاته، انما القبول. يأتي أقوام كما جاء في الحديث يوم القيامة ومعهم من الحسنات كجبال تهامة، في الحجاز كجبال تهامة، ولكن يذرها الله ايه؟ هباء منثورا. جبال من الحسنات، جبال، فلا يقبل الله شيء منها والعياذ بالله. قالوا: لما يا رسول الله؟ قال: لأنهم كانوا إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. أمام الناس في البابليك ما شاء الله، بس بينهم وبين الله في السر ما في شيء. فقال: تسبيحة واحدة يقبلها الله منك خير لك من ملك آل داود.
تسبيحة واحدة والله خير من عروش الملوك جميعا. تسبيحة واحدة يقبلها الله منك، ركعة واحدة يقبلها الله منك، لقمة واحدة تطعمها فقير يقبلها الله منك، كلمة طيبة واحدة طاعة لله سبحانه وتعالى خير لك من الدنيا وما فيها. لو كانت هذه الدنيا تساوي عند الله، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، تساوي عند الله جناح بعوضة. تخيل الدنيا بجبالها وبحارها ومحيطها وأشجارها وطيورها وكنوزها لا تساوي عند الله جناح بعوضة. لو كانت تساوي عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافر شربة ماء، لا تساوي شيء. إنما الذي يبقى هو هذه الطاعة وهذه العبادة والثبات عليها أيها الأحبة. أختم حديثي أحبتي في الله بحديث أو بشطر من حديث قدسي. قال المولى تبارك وتعالى في هذا الحديث، وهذه بشرى للشباب، أنا بدي أهدي هدية بسيطة للشباب اللي جالس معانا، لأن آبائي هم أهل المساجد، الناس الكبار هم بركة المساجد، بس أنك تجد شباب جالسين في هذا الوقت في المسجد يستمعون إلى درس أو يقرؤون القرآن أو يصلون، هذه نعمة عظيمة، هذه نعمة عظيمة. يقول المولى تبارك وتعالى في هذا الحديث القدسي: أحب ثلاث وحبي لثلاث أشد. الله سبحانه وتعالى يحب ثلاث أصناف من الناس، بس حبه لثلاث أصناف أخرى أشد. قال: أحب الطائعين. احنا بنتكلم على الطاعة. أحب الطائعين وحبي للشاب الطائع أشد. أحب المتواضعين وحبي للغني المتواضع أشد. شوف سبحان الله. أحب المتصدقين وحبي للفقير المتصدق أشد. يعني فقير بيتصدق، عنده درهم بيتصدق فيه، دولار واحد بيتصدق فيه، وغني الله أعطاه مال الدنيا متواضع ما شاء الله عليه، والله ما تفرقوا لا في جلسته ولا في كلامه ولا في أكله، يملك ما يملك، متواضع في كلامه وفي هيئته وفي طعامه، سبحان الله. وشاب مع كل هذه الشهوات، هذه الانترنت وهذا الفيسبوك وكله وتلقاه في المسجد وجاي يصلي وجاي يقرأ القرآن. هذه بشرى. أحب الطائعين وحبي للشاب الطائع أشد. ولذلك من اللي بيجي في ظل العرش يوم القيامة، في ظل العرش: وشاب نشأ في عبادة الله. أدركنا الوقت الحاج؟ أدركنا الوقت؟ باقي 6 دقائق. نسأل الله سبحانه وتعالى أيها الأحبة الذي جمعنا في هذه الليلة المباركة في بيت من بيوته، أكرمنا بهذه الوجوه الطيبة، أكرمنا بهذه الساعة المباركة بين المغرب والعشاء، هي ساعة رباط أجرها مثل الرباط في سبيل الله، أن يجمعنا دائما في هذه الدنيا على طاعته، وأن يجمعنا في الآخرة بسيد الأولين والآخرين في جنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل طاعته، أن يحبب إلينا الإيمان، أن يزينه في قلوبنا، وأن يكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وأن يجعلنا من الراشدين. نسأل الله سبحانه وتعالى أيها الأحبة أن يكون عونا للمظلومين من المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرد المسلمين إلى الإسلام ردا جميلا، أن يرفع عنهم الهم والبلاء.
نسأله سبحانه وتعالى أن يحقن دماءهم، أن يصون أعراضهم، أن يجمع كلمتهم، أن يوحد صفوفهم، إنه على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في النبيين، وصل على محمد في المرسلين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. فإن أصبت فمن الله وحده، وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان، وما أبرئ النفس إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.